السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد خيال ودرس جديد من دروس برنامج الانزاين. في درس النهاردة هنتكلم عن الستايل، وبالأخص هناخد الكاركتر ستايل والباراجراف ستايل. أول حاجة خلينا نعرف معنى كلمة ستايل إيه. كلمة ستايل معناها تنسيق لفقرة أو حرف أو كلمة بنحتفظ بيه عشان نطبقه بعد كده على نصوص أو فقرات أخرى. طيب عشان نوصل للستايل اللي عندنا في الانزاين بنروح فين؟ أنا عندي حاجتين، يا إما في قائمة تايب الاقي عندي كاركتر ستايل وباراجراف ستايل، وطبعا الاختصارات موجودة قصادها لو حبيت تستخدم الاختصارات، او في قائمة ويندو في عندي اساسا امر اسمه ستايل. لو جيت كده الاقي عندي اكتر من ستايل: سيل ستايل، كاركتر ستايل، اوبجكت ستايل، باراجراف ستايل، تيبل ستايل. بالنسبة للسيل ستايل والتيبل ستايل دول خاصين بالجداول. لو انا بعمل جدول وعايز برضو اعمل ستايل خاص بيه واحفظه بحيث اطبقه على جدول اخر، ودول هنشوفهم ان شاء الله في درس التعامل مع الجداول. فانا بعد كده عندي الاوبجكت ستايل، وده خاص بالعناصر او الصور. لو انا عندي عنصر سواء دايره، مربع، اي شكل انا رسمه بالبين تول، اي شيء عندك مش مشكله، او حتى صوره بقدر اديها ستايل معين، افكتات معينه، واحتفظ بيها بحيث استخدمها فيما بعد على عناصر تانية او صور تانية. وعندي الكاركتر ستايل والباراجراف ستايل، ودول خاصين بالنصوص او التكست. خلينا نبدأ ونشوف ان احنا لو جبنا باراجراف ستايل هيفتح معايا بانل زي دي. البانل دي دائما بتبقى مرتبطة، هتلاقي الباراجراف ستايل مع الكاركتر ستايل في بانل واحدة دايما مع بعض، وطبعا نقدر نفصلهم لو حابين، ولكن خليهم مع بعض لان دايما هنستخدمهم مع بعض. ولكن خليني برضو قبل ما استخدمهم اروح لقائمة تايب واختار عندي امر كاركتر، واجيب البانل بتاعته هنا، وبرضو من تايب باراجراف واجيب الامر بتاعه هنا. خلي البانلين دول تحت بعض، احنا استخدمناهم قبل كده وشرحناهم في الدرس اللي فات. نفس الاوامر اللي هنا اللي احنا شرحناها قبل كده اما كنا بنمسك اي تكست، وشرحنا الجزء اللي فوق ده وقلنا ازاي بنتعامل معاه، سواء هنا من التكست بيجيب لك خصائص التكست، او من هنا بتضغط على يجيب لك خصائص الباراجراف ستايل. كل ده هنا نفس اللي هنا. الناس اللي اشتكت ان البانر عندها او الاوامر ما بتظهرش كامله، انا طبعا ابتداء من الدرس اللي فات كبرت الشاشه عندي والايقونات، ففعلا بدات بعض الاوامر تختفي مش كامله عندي. فتقدر بمنتهى السهوله، بص انا عندي 1 2 3 4، مش باقي، الباقي عندي مش موجود، تقدر توصل له من هنا. يعني الاربعه الاولانيين اللي هو الجزء ده اهو، الاربعه بتوع الجزء ده هم اللي موجودين هنا. الاربعه التانيين اللي هم تحت دول لو شايفهم كانوا المفروض موجودين عندي فوق هنا، هم مختفيين، فتقدر انت توصل لهم من قائمه او من بانر الباراجراف. طيب جميع الاوامر اللي موجوده في الكاركتر ستايل او في الكاركتر بانل في الباراجراف بانل هي اوريدي موجوده هنا، او هلاقيها عندي واقدر اتحكم فيها. طيب ازاي استخدم الباراجراف وازاي اتعامل معاه؟ خلينا نفترض ان انا عندي كتاب او مجله، والباراجراف ستايل بينفعني جدا في الكتب والمجلات. فانا دلوقتي عندي كتاب زي ده، وانا جبته من الوورد زي ما عملنا الدرس اللي فات، وعايز ابتدي انسقه. فدايما بيبقى عندي بعض التنسيقات معينه، يعني عندي كلمه الفصل الاول، تمام، انا عايز اخليها اميزها شويه، فعايز اديها مثلا فونت مختلف، وليكن فونت زي الجي اي اهو، واخليه كمان بولد، جميل، واغير اللون بتاعه وليكن اخليه اللون ده بانتون دي، حلو، واكبره شويه، هو 15، عايز اخليه مثلا 21 بالمنظر ده. يبقى انا كده الفصل الاول عندي خليته بالمنظر ده، وعندي الفقره الاولى بالمنظر ده كده، او الباراجراف الاول اللي عندي كده، عايز اخلي المحاذاه بتاعه تبقى هنا زي ما انتم شايفين عشان اعمل محاذاه للسطور. نفس الاوامر اللي انا بعملها من هنا دي هي ممكن اعملها من قائمه كاركتر ستايل. اختيارك للخط، المحاذاه، بعد المسافات وبعد السطور، كل ده تقدر تعمله يا اما من هنا يا اما من هنا، براحتك خالص. فانا هعمل كده كمان، اخترت الفقره دي زي ما قلنا، وجيت هنا هقول له لو سمحت وسع لي بدايه اول سطر او اول فقره تبقى كده على بعد 1 سنتي زي ما انتم شايفين كده. وعايز كمان اغير اللون بتاعها، وليكن انا اخلي اللون بتاعها لون سيان مثلا زي كده، جميل. انا خلاص عايز امشي على هذا النسق للكتاب كله، اي حاجه فيها كلمه الفصل الاول بالمنظر ده تبقى واخده الستايل ده، اللون ده والفونت ده والحجم ده، وكمان خليها عندي في الوسط، تعالى كمان خليها في الوسط بالمنظر ده، حلو. وعايز اطبق بقى كل حاجه على بقيه الكتاب بالمنظر ده. طبعا الموضوع كده هيوفر عليا وقت كتير، فقال لك هنا هتستخدم حاجه اسمها باراجراف ستايل. بمعنى ايه؟ انت عايز ده تحتفظ بيه، فاعمل عليه سيلكت كده، وتعالى هنا اضغط على نيو،
او احسن ليك تضغط على السب منيو الصغيره دي وتختار نيو باراجراف ستايل. طيب ايه الفرق ما بين نيو باراجراف ستايل اللي هنا وما بين نيو اللي تحت؟ بصوا لو ضغطت على نيو اللي تحت كده هو انشا لي باراجراف ستايل لوحده اوتوماتيك من غير ما يسالني انت عايز تسميه ايه، انت عايز تعمل فيه ايه، انت عايز تحتفظ بيه ازاي. فانا هرجع كنترول زد او كوماند زد ودايما اختار عندي الايقونه اللي هنا دي واقول له نيو باراجراف ستايل. لما بضغط هنا ده الفرق بقى ما بين الايقونه دي والايقونه اللي تحت. لما بضغط هنا بيفتح لي البانل دي بيقول لي اول حاجه انت عايز تسمي الستايل بتاعك ايه. والله ده الفصل الاول عندي هسميه مثلا ان ده العنوان او عنوان الفصول، تقدر تكتب عربي وتقدر تكتب انجليزي، فانا هسميه هنا مثلا عنوان الفصول. جميل. وهنا خد لك الاعدادات اوتوماتيك لان انا قبل كده ظبطت الاعدادات، نفس الاعدادات بتاع الفصل الاول ده هو خدها موجوده عندي هنا. بيقول لك ان الفونت ده اسمه جي اي فلو بولد. بصوا كل حاجه عندي اهي. السايز بتاعك 21، الليندنج 23، الكلر بتاعي اللي هو البانتون 200 سي، لو مختار سي ام واي كي هتلاقي كاتب لك هنا سي ام واي كي. الليجيتشر اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده موجوده ولا لا. انت عامل الاين سنتر، بصوا الاين سنتر يعني محاذاه للخط ده او الكلمه دي في المنتصف. وكل الاعدادات اللي انا طبقتها بالظبط كلها، وان ده عربي وان انت عامل محاذاه للسطور، وكل الاعدادات اللي انا طبقتها سواء من هنا زي ما اتكلمنا او ان انا عملتها من هنا موجوده عندي هنا في الستايل سيتنج. تقدر انت كمان بقى لو انت عايز تتحكم اكتر فتقدر ان انت لسه دلوقتي في الجنرال، انت عندك حاجات كتيره جدا جدا خاصه بالباراجراف، في حاجات خدناها وفي حاجات هناخدها ان شاء الله بعد كده. باجي عندي هنا البيزك كاركتر فورمات، نفس الفكره لو انت عايز تبتدي تنشئ ستايل فتبتدي تنشئه من هنا. يعني ما كانش لازم ان انا اروح اظبط الاول الكلام عندي من هنا واختار الفونت واختار السايز، لا كنت ممكن كل ده تعمله مباشره من هنا. نفس الفكره الفونت فاميلي اهو ده اسمه فونت ستايل عندي البولد، السايز بتاعي 21. تقدر برضو تغير من هنا لو حبيت او تخليه زي ما هو. عندي هنا حاجات خاصه ان انت هتمط الكلام ولا لا، الهوريزونتال والفيرتيكال. عندي هنا الميدل ايست، الحاجات الخاصه بالميدل ايست بالحاجات العربي. الارقام الكشيده عايز كشيده ولا لا. الديجيتس الارقام، هل الارقام لو في ارقام عندك هتقابلك عايزها انجليزي ولا عايزها عربي اللي هي الهندي والعربي، كل حاجه موجوده. التاب عندك هتبقى عامله ازاي. الباراجراف رولز ودي هناخدها بعد كده. باراجراف بوردر ودي برضه هناخدها بعد كده لانها موجوده في الاصدارات اللي هي السي سي 2018 فقط. فعندك كل حاجه هنا موجوده، وكل حاجه من دي ما خدناش هناخدها في الدروس الجايه. هنا الكاركتر كرر اللي هو اللون، انا مختار اللون ده، ممكن اخليه اللون ده، ممكن اخليه اللون ده، ممكن اخليه اللون ده حسب ما انت عايز. التنت قلنا قبل كده اللي هي الشفافيه، عايز تخلي اللون الشفافيه بتاعك 100% ولا عايز تقلل. الاوفر برنت فيل والاوفر برنت هنتكلم عليه برضه بعد كده ان شاء الله في الدروس الجايه. فكل حاجه خاصه بالباراجراف ستايل تقدر تتحكم فيها هنا، سواء ان انت تنشئها من اول وجديد من هنا او ان انت تنشئها زي ما انا عملت من هنا وبعدين تخليها نيو باراجراف ستايل. عندي كمان امر في غايه الاهميه، الناس اللي كانت قبل كده كنت عملت درس وشرحت فيه كرييتيف كلاود، اقدر ان انا اضيف الستايل اللي انا بعمله ده للمكتبه بتاعي لللايبراري. انا كنت لو تفتكروا انشات مكتبه قبل كده اسمها خيال في درس الكرييتيف كلاود موجوده عندي اهي، فاقدر ان انا اقول له ضيف الباراجراف ستايل ده لمكتبه خيال عشان تستخدمه بعد كده لو انت حبيت تتنقل من جهاز تاني، جهاز الشغل جهاز البيت في اي مكان، تفتح المكتبه تلاقي الباراجراف ستايل بتاعك موجود زي ما هو. او ان انت تستخدمه في برامج تانية زي برنامج الاستريتور او البرامج اللي بتدعم موضوع الجرافيك ستايل. فانا هنا هقول له لا انا مش عايز اضيفه للمكتبه عندي، ممكن اعمل بريفيو لو انت حابب تشوف اي تغيير انت عملته. بص انا عملت كده فالبريفيو يحصل عندي هنا وهكذا. فانا خلاص اخترت اللون ده. جميل. خليني ارجع تاني للجنرال. انا عندي امر في غايه الاهميه وهو الامر ده apply style to selection. انا المره دي مش هعمل عليه select عشان اوريكم هيفرق في ايه، واعمل اوكي. هلاقي ان انا عندي باراجراف ستايل جديد نزل اسمه ايه، اسمه عنوان الفصول. جميل كده. طيب محتاج كمان ده، تعالى هنا بعد ما اخترت طبعا اقدر ان انا اختار يا اما افتح نيو باراجراف واختار الفونت والاسم والسايز واللون، او ان انا زي ما عملت هنا قعدت اظبط اللون والبتاع وبعدين قلت له نيو. فانا هاجي هنا برضو من السب منيو دي اقول له نيو باراجراف ستايل. عايز اسمي ده ايه بقى، ده مثلا نخليه ايه الفقرات، بدايه الفقرات او الفقرات. جميل كده. كل ما هنالك ان احنا برضو هنعمل اوكي. يبقى انا عندي دلوقتي 2 باراجراف ستايل، ركز معايا، واحد اسمه الفقرات وواحد اسمه عنوان الفصول.
عايز بقى اطبق الكلام ده على حاجات تانية عندي. الموضوع بمنتهى البساطة، انت عايز الفصل التاني ياخد نفس الاعدادات ونفس التنسيق ده، كل ما عليك ان انت هتيجي على عنوان الفصول، كليك واحدة، طبق بمنتهى البساطة. اجي هنا على الفقرة دي اللي انا عايزها، تعالى كده كليك واحدة على الفقرات، اتطبقت بمنتهى البساطة، خدت نفس اللون، نفس الحجم، نفس المحاذاة، نفس البعد، كل حاجة اتطبقت بمنتهى البساطة. طيب طبعا انا عندي بقى كتاب 200 صفحة، 20 صفحة، 300 صفحة، فالموضوع هيبقى سهل جدا ويوفر عليك، مجرد كليك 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 يتغير كل حاجة معاك. طيب فرضا ان انا بعد ما اشتغلت جه العميل وطلب تغيير او تعديل عندي، قال لي معلش كلمة الفصل الاول اللون ده مش عاجبني، اللون ده مش لذيذ معايا، اختار لي لون تاني، او غير لي الخط مش عاجبني، مش لذيذ، او بلاش تخليه في المنتصف. فدلوقتي انا عايز اعمل ايه؟ عايز اعمل اديت او تعديل على الباراجراف ستايل اللي انا انشأته. فبمنتهى البساطة هاجي هنا، انا ده اسمه عنوان الفصول عندي، دبل كليك. بمنتهى البساطة تأكد ان انت مش عامل سيلكت، لان انا لو عامل سيلكت على كده على الكتلة كلها وجيت ضغطت كده هلاقي طبق لي كل ده، لا، تأكد ان انت مش عامل سيلكت واضغط دبل كليك على عنوان الفصول، تمام؟ او ان انت كليك يمين وتعمل edit اللي هو عنوان الفصول ايا كان، هيفتح لي كده. هقول له لو سمحت انا عايز اغير عنوان الفصول دي. طب انت عايز تغيرها تعمل فيها ايه؟ والله يروح بقى غير لي اللون بتاعها، لان العميل مش عاجبه اللون. اروح منين؟ من الكاركتر كولر، اخليه مثلا لون السيان، جميل، وارجع تاني للجنرال واقول له اوكي. لقيت ان هو فعلا غير لي عنوان الفصول الفصل الثاني، ولكن ما غيرش كمان الفصل الاول. ده معنى كده ان انا لو كنت انشأت كل الكتاب عندي هرجع اغير كل ده من اول وجديد. هنا بقى في دور مهم جدا هيرجع معانا، ودي اهم حاجه انا عايزها. خليني ارجع كنترول زد قبل ما انشئ عنوان الفصول اللي اتكلمنا فيه اهو. خليني ارجع كده، ساعه ما تيجي تكتب هنا عنوان الفصول وساعه ما تيجي تضغط على نيو باراجراف ستايل اللي اتكلمنا فيها، اهم حاجه عندي تعلم على apply style to selection. دي معناها ايه؟ دي بتعمل لك لينك ما بين الستايل اللي انت عملته اللي هو في كلمة الفصل الاول، وما بين الستايل اللي انت انشأته في الباراجراف ستايل. فاصبح ان في لينك، فاي تغيير هتعمله هنا سواء انت عندك اي كلمة في اي صفحة واخدة نفس الباراجراف ستايل دي فهتتغير في كله. انا الاول ما كنتش عامل سيلكت عليها، فتأكد انت عامل سيلكت عليها وبعدين تقول له اوكي. تعالى بقى دلوقتي اضغط كده اهو واختار عنوان الفصول، انا ما كنت سميته، نسيت اسميه اهو بالمنظر ده. تعالى بقى اعمل اديت، خليني الاول ارجع اسميه دبل كليك، اسميه عنوان الفصول او الفصول اهو عندي، واقول له اوكي، جميل. تعالى بقى دلوقتي اعمل اي اديت، انا مش عامل اي سيلكت دلوقتي. وجه العميل زي ما قلت قال لي انا عايز اغير كلمه او لون الفصل الاول. طبعا انا هختار بقى عندي فصل اول وتاني لحد 300 فصل في 300 صفحه، فدلوقتي انا عايز اغير اللون في كله. فبمنتهى البساطه كليك يمين اديت او دبل كليك هيفتح لي هنا. طبعا انا كنت مختار اوريدي خلاص ابلاي ستايل، فبالتالي لو جيت هنا في الكاركتر كلر وجيت غيرت اللون، لاحظوا بيتغير في كله. تعالوا بصوا اتغير في كله. فبالتالي دي في غايه الاهميه عندي، لان دلوقتي انا غيرت كل الباراجراف ستايل عندي في كليك واحده، اتغير كل الكتاب واصبح وفر عليا وقت كبير جدا جدا جدا. فدي بمنتهى البساطه فكره الباراجراف ستايل. تقدر بقى تعمل اي باراجراف انت عايزه، تقدر في اي وقت ان انت كليك يمين وتعمل اديت وتغير سواء الاسم، تغير الستايل، تغير الفونت، تغير الحرف، اي حاجه انت عايزها. تقدر كمان كليك يمين هنا وتعمل لود باراجراف ستايل لو انت عندك او محمل باراجراف ستايل من مكان تاني من على النت او من جهاز تاني، تقدر ان انت تجيب ستايل جاهز وتحمله مباشرة. طيب ده بالنسبة للباراجراف ستايل على العربي. طب تعالى نفترض ان احنا هنعمل انجليزي. خليني اختار هنا الاول الانجليزي زي ما قلنا، وافتح كتلة نص كده، كليك يمين بليس هوردر تكست، اجيب اي نص. طبعا هو جه معايا هنا ليه كده؟ لان انا كنت مختار اخر حاجه الحرف الفونت الانجليزي، والفونت ده قلنا لا يدعم اللغه الانجليزيه، فهختار بس الخط واخليه كده. افترض مثلا بالمنظر ده، انا تقريبا اخترت انجليزي مظبوط تمام. وخليه مثلا لون اسود زي ما احنا متعودين، وصغره شويه معايا هنا كده، جميل. وتقدر برضو تغير. خليني بقى المره دي اعمل ستايل جديد ولكن من غير ما اغير هنا. خليني افتح نيو ستايل، نيو باراجراف ستايل، وابتدي اغير اللي انا عايزه. سميه مثلا انجليزي. انا عايز بس اوريك بعض الاوامر بتشتغل طبعا في الانجليزي وما بتشتغلش في العربي. زي ما قلنا اتاكد ان انا عامل ابلاي
زي ما قلنا، وتعالى بريفيو عشان اشوف اللي انا عايزه. خليني اول حاجه مثلا اغير اللون، خلي اللون ده كده. كل حاجه بتبتدي قدامك اهي، انا بنشئ دلوقتي من جديد. وتعالى هنا في البيزك كاركتر فورمات، ممكن بقى تغير الخط هنا لو انت عايز. خليني اختار الخط زي ده، وخليني اخلي الفونت مثلا 17، كل حاجه باينه قدامي اهي. هنا بقى المسافات ما بين الحروف وما بين السطور، الليدنج والتراكنج والكلام ده كله تقدر تغيره. هنا اللاكتشري اللي قلنا عليها. هنا كمان موضوع الارقام، لو انا عايز، لو الكلام ده عندي فيه ارقام انجليزي اختار كده. حلو. عندي برضو حاجه مهمه هنا في البيزك اللي هي الكيس. طبعا دي ما كانتش هتشتغل في العربي، اشتغل في الانجليزي بس. ان انا عايز الحروف كلها كابيتال ولا الحروف كلها سمول، ولا اول حروف من اول كلمه بس تبقى كابيتال والباقي سمول. كل ده تقدر تتحكم فيه زي ما انت شايف. انا كده خليت كله كابيتال، ودلوقتي اقول له اوكي. يبقى انا دلوقتي انشأت باراجراف ستايل جديد اسمه انجليزي. لو جبت كتلة نص تانية او غيرت دي في اي وقت لاي نص تاني او لاي شكل تاني وليكن كده، فاقدر ان انا بمنتهى البساطة اعلم بس كده واجي اضغط على الانجليزي يرجع تاني زي ما هو. فده ببساطة جدا موضوع الباراجراف ستايل. طب ايه هو موضوع الكاركتر ستايل؟ تعال ننفذ على منيو انا كنت عامله قبل كده. خليني خلاص اقفل دول، انا فهمت الفكرة. ان الباراجراف ستايل بيجيب كل حاجة خاصة من الكاركتر ستايل والباراجراف ستايل. كاركتر ستايل بيجيب الحاجات الخاصة بالكاركتر ستايل. طيب ايه الفرق ما بين ده وده؟ الباراجراف ستايل لو انا عندي زي ما قلنا فقرات او باراجراف، ولكن الكاركتر ستايل هي خاصة لو عندك عايز تعمل ستايل لحرف او لكلمة واحدة فقط لا غير. بمعنى خليني اجي هنا، انا عندي منيو زي ده وخلاص ظبطت الصفحة دي على هذا الاساس. فانا خليت دلوقتي المقابلات الساخنة باللون ده وبالشكل ده وبالحجم ده. فهاجي هنا اضغط على نيو كاركتر ستايل المره دي. هنا طبعا الاعدادات عندي طلعت اصغر شويه. ليه؟ لان ما عنديش نفس الحاجات الخاصه بالباراجراف. الباراجراف هو عناصر كتير وتكست كتير وسطور كتير، فبالتالي ليه اعدادات خاصه زي اوامر المحاذاه، زي اوامر التكبير والتصغير والكشيده والحاجات دي كلها ممكن ما تلاقيهاش موجوده في الكاركتر ستايل لانها بتطبق بس على كلمه او حرف. فانا برضو هعمل بريفيو كده. لو انا عايز اشوف حاجه هسمي ده اول حاجه الاسم بتاعي، وزي ما قلنا اهم حاجه تعمل ابلاي ستايل ما تنساهاش. وهاجي هنا في الستايل اسميه وليكن مثلا ان ده العنوان او الاصناف ايا كان الموضوع، خليني نسميه الاصناف وخلاص. برضه هو هنا بيقول لي دي الاعدادات اللي عندك، اسم الخط والسايز بتاعه، كل الحاجات اللي شرحناها من شويه في موضوع الباراجراف ستايل. وبقول له اوكي. يبقى انا كده انشأت الاصناف خلاص. تعالى برضه هنا بالنسبه لده خليني اقول له برضه كده نيو ستايل. انا بس هنا هسمي بس لان انا مظبط قبل كده، فهخليه مثلا ايه الانجليزي. جميل. واقول له برضه هنا اوكي. وتعالى برضه هنا للعربي نفس الفكره. هعمل طبعا انا مش هضغط نيو من دي لان لو ضغطت كده هو نشأ لي اوريدي الستايل بتاعي الكاركتر ستايل، وبعدين ولكن ما ادانيش ان انا اسميه ولا ان انا اتحكم فيه، فانا مش عايز كده. فقلنا دايما استخدم الايقونه دي نيو، واجي هنا اسميه مثلا الوصف. جميل. وبرضه اعلم على ابلاي ودي مهمه واقول له اوكي. وتعالى برضه على الانجليزي هنا. انت هنا بقى فهمنا الفكره خلاص. نفس الفكره خليني كده اقول له انجليزي وصف بالمنظر ده، طبعا تسمي حسب ما انت عايز. وتعالى اخر حاجه هنا للاسعار وليكن اسمي ان ده السعر بالمنظر ده واقول له اوكي. جميل. يبقى انا كده انشأت عندي الكاركتر ستايل. وقلنا الكاركتر ستايل بتمشي بس على الكلمات او الحروف وغير الباراجراف ستايل. طيب جيت عايز انفذ بقيه المنيو عندي. المنيو ده انا جبت التكست بقى من الوورد، جبته من الاكسل، جبته من الاستريتور ايا كان، ونسخته كوبي وبيست وحطيته كده على طول، وعايز اديله نفس الاعدادات دي. خلاص الموضوع عندي هنا بقى سهل. انا عارف ان ده انا سميته ايه، انا سميت ده الوصف. اضغط كده طبق بمنتهى البساطه. تعالى برضو كده مش شرط بقى تعمل سيلكت على كله، ممكن بس امسك الكلمه بس من غير ما اعمل سيلكت. يعني الاول انا كنت عامل سيلكت كده، لا مش شرط سيلكت، ما تتعبش نفسك. مجرد ما تمسك بس الكتله كده وتعالى قول لي ان ده ايه. ده كنا مسمينه الاصناف اهو. وتعالى ده كنا مسمينه الانجليزي اهو. وتعالى هنا كنا ده مسمينه انجليزي وصف اهو. وتعالى على الاسعار بمنتهى البساطه انا بمسك بس كده اللي كنت مسميه ايه السعر اهو. وتعالى على ده بقى السعر اهو. موضوع بمنتهى البساطه. انت خلصت المنيو، صفحه منيو بمنتهى البساطه في خطوات بسيطه جدا جدا. كان ممكن تاخد معاك وقت كبير قوي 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 على البرامج الاخرى. الناس اللي بتحب تشتغل الحاجات دي على الإلستريتور والفوتوشوب انت شفت الفرق.
اظن فرق شاسع ان انت كنت هتعمل الكلام ده كله مع بعض في وقت واحد. في اي وقت طبعا حابين نغير فهروح للكاركتر ستايل. العميل قال لي لا انا مش عاجبني الفونت ده ولا عاجبني اللون ده، تعالى ده اسمه ايه، انا كنت مسميه الاصناف، دبل كليك غير. طيب عايز تعمل ايه؟ انا عايز اروح للكاركتر هنا، عايز اخليه اللون ده اهو اتغير كله عندي، عايز اخليه اصفر، عايز اخليه احمر، عايز اخليه اخضر، عايز اغير الفونت نفسه، تعالى غير لي الفونت بلاش بولد خليه عادي، خليته عادي اهو. اتغير في كله مش في ده بس، يعني بص لو رحت هنا اتغير كمان هنا. فالموضوع بمنتهى البساطة، انت عملت المنيو بتاعك في خطوات بسيطة. وطبعا قبل كده انا اساسا كنت عامل كل الباك جراوند دي كلها كانت موجودة في الماستر بيج. يعني بص انا عملت الباك جراوند دي في الماستر بيج، فاصبح انت وفرت عليك وقت وجهد كتير جدا. فده بمنتهى البساطة موضوع الباراجراف ستايل والكاركتر ستايل. اتمنى تكونوا استفدتوا النهارده من الدرس، انتظروني ان شاء الله في دروس قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.